راح الآن أنتقل لكلمة مثلا وأجي فيها من الآفستا للبهلوية للكردية الحديثة. مثلا في الكردية الحديثة احنا عندنا نفيس، نفيس يعني كتبة. إذا رجعنا لورا للبهلوية راح تصبح نباشت، نفاشت. أصلا اجت منها كلمة نفشت باللغة الكردية اللي هي الرقية. يعني مثلا إذا ترجع للآفستا راح تصبح نبيس. بالآفستا ن لوحدها هي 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 حرف يعني يدخل على الافعال، الصوت ن بمعنى down، يعني بمعنى down. وبيس، بيس يعني write. الترجمه كاتبين تحتها write down. نبيس اصبحت نباشت، نفاشت. في الكرديه الحديثه اصبحت نفشت بمعنى الرقيه، واصبحت نفيست يعني كتب باللغه الكرديه الحديثه. الان لما انا اجيت مثلا ورأيت مثلا في اللغة الكردية نفيست، نفيستن، نيفسوك مثلا بمعنى قلم، ولكن هذا النص اللي نحن نكتبه شو هو باللغة الكردية؟ يعني نص انت كتبته وانتهيت منه، شو هو باللغة الكردية؟ هاي الكلمة تصوروا ان هي مفقودة من الكردية ولكنها موجودة بالعربية. كلمة نص، كلمة نص أخذت من هذا الجذر، أخذت من هذا الجذر اللي هو نوس، أصبحت نص. بالضبط بالضبط. انت هيك تسوي ثورة، انت ثائر، ثائر. تصور كلمة نوس أصبحت نص اللي هي الآن مفقودة باللغة الكردية. تصور مع أنه كل اشتقاقاتها موجودة، نفيست، نفيستين، نيفسوك بمعنى قلم. أنا هلا لو بالكردي قلت الواحد حكى كلمة بدي أقول صح، قلت له صح، راح يقول لي أنت صح، هاي تقول صح، هاي تتكلم عربي. لا يا أستاذي، صح موجودة بالفعلوية، صح، موجودة. رحم الله سهيد، أبت سهيد، أبت سهيد، صح صح يعني صحيح في اللغة البهلوية. ويلي علينا احنا شو فاقدين من تاريخنا ومن لغتنا يا سيدي. وأكثر من هذا أستاذ مشتاق، الآن عندما أنا مثلا بالدراسة والتمحيص يعني توصلت لهذا الأمر، استطعت أيضا أني أشتق الكلمات الأخرى اللي هي تلزمنا بالكردية. يعني مثلا، يعني مثلا المقطع شو هو باللغة الكردية؟ المقطع داخل النص مثلا. بما أني أنا الآن أعدت كلمة نوس بمعنى نص للغة الكردية، الآن أصبحت بكل سهولة أقدر أقول بارنوس بمعنى paragraph، بارنوس. بالضبط. رأيت كيف حلينا مشاكل كثيرة، etymology، يعني الدراسة الوصفية، الدراسة التاريخية، وبنفس الوقت أعدنا الكلمات المفقودة، وبنفس الوقت اشتققنا الكلمات الأخرى اللي نحن بحاجة إلها، يعني اللي هي بارنوس بمعنى مقطع. التراث العظيم كله مفقود، ما عندنا اياه. مفقود. ولا بيعرف عنه شيء، ولا حدا من الاكاديميين الكرد بيكتبوا عنه شيء. تخيل قبل 400 سنه في واحد ايطالي اجى الكردستان، قال اوب، بس شويه درس عنهم وفهم منهم وسمع كلام، قال هذول الاكراد هم البارثيين القدماء. يا سيدي واكثر من ايطالي، ايطالي قبل 400 سنه كان اجى، بس اجى قعد مع الكرد وفهم وضعهم، قال هم هذول البارثيين. والكردي ما يعرف حتى شو يعني بارثي، شو يعني اشكاني، شو يعني كذا. يعرف روما، يعرف الرومان، لكن ما يعرف انه البارثيين الكرد هذول مرغوا انوف الرومان، اهل روما، في التراب على ايد قائد اسمه رستم، رستم سورين، اباد 7 فيالق رومانيه. الكل ما يعرف هذا. لما يسمع عن البارثيين بيقول هذول فرس، هذول الفرس، اي ايوه هذول. ما يعرف انه روستم سورين وقائد بارثي وجد للكرد، الكرد يقدر يقول هذا جدي، هذا يرجع لي، اسمه، هيئته، تاريخه كله كردي. احنا محرومين من اشياء كثيره نتيجه لظروف كثيره يا استاذ. يا سيدي كيف الان مثلا في كرديتنا الحديثه بعض الاكراد يقولون ما هو، وانا اشك انه احد من الاكراد في اي جزء من اجزاء كردستان يعرف بالدقه ما معنى هذه الكلمه، سيقول خنزير ولكن لا يعرف بالدقه ما معناها. لا يمكن معرفه معنى هذه الكلمه الا بالعوده الى الافستا. هو في الافستا الخنزير البري، وعندما تقول ما هو يعني انثى الخنزير البري، وانتقلت الى الانجليزيه، الان هو موجوده في الانجليزيه بمعنى خنزير. تصور. اصلح لك معلومه حبيبي الياس، هو، ويقولون هو هو يعني الخنزير المتربي في البيت. اما الخنزير البري باللغة البهلويه يسموه وراز، وراز اللي الكرد يقولون في كردستان الجنوبية ايضا يقولون براز. نحن كمان نقول براز في غربي كردستان وشمالي كردستان أيضا. الخنزير البري يقولوا له شو اسمه براز، وراء بالواو باللغة البهلويه اصبحت. احنا الكالور لازلنا نقول وراز، باقي الكرد يقولون براز. فهو الخنزير البري اللي مو متربي في البيت ويذبحوه عشان ياكلوا يعني. طيب كيف ممكن الآن الأكرادنا يقولون باجار؟ كيف ممكن إتيمولوجيا نفهم هذه الكلمة كيف أصبحت بهذا الشكل مثلا؟ كيف ممكن من دون العودة للبهلوية والآفستا مثلا؟ كيف؟ ماشي تفاضل. راح يجاوبك لانه ما في كردي يعرف لا البهلويه ولا في كردي يعرف الافستانيه. طيب لدينا القياس، عندنا بهدينان مثلا. طيب إذا قلنا باجار معناها هذه أصلها باه شهر، باه شهر يعني المدينة الفاضلة، باه شهر، باجار. بالضبط. طيب هل كلمة بناء على ذلك، هل كلمة شارع عربية؟ أصلها شار، شاري، يعني الطريق الرئيسي في المدينة شاري. صحيح. لاحظ لاحظ. طيب هل كلمة منطقة عربية أم كردية؟ قول. أصلها مان تاخا، تاخ باللغة الكردية القطعة من الأرض، ومان يعني ال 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 الإقامة، يعني ماند الإقامة، يعني مان منزل أصلا، مان دا مان. نعم، أنا لما بقول لهم، أنا لما بقول للكرمانج يا أساتذتي يا كرمانج، كلمة كرمانج هي في الأصل كرد ماند، يعني منازل الأكراد، أرض الأكراد. وحتى في العربي بيقولوا ماند في اللغة البهلوية يعني المنزل مش البيت. البيت بيسموه خانق، اللي نقول خانو، خانة، خاني. البيت الفيزيائي اللي مكون من الحجر أو من الطابوق أو كذا، لكن المنزل بمعنى البيت والأسرة اللي تعيش فيها بيسموها ماند، ماند باللغة البهلوية. اللي الكردي لما يتضايق بكردستان الجنوبية نحن بمناطق نقول خانو مان مرو، خانو مان، راح الخان يعني راح البيت، ومان وراح المنزل، المنزل اللي هي العائلة اللي فيها. فكرد ماند يعني منازل الأكراد أو المنازل الكرد، عشان ما يزعل مني حدا، لأنه العرب يكتبوه منازل الأكراد، كرد ماند يعني منازل الأكراد. بمرور الوقت هاي الكلمة تتغير، الدال الأولى تسقط. إلياس خريج لغاته بيعرف في ال phonetics، الدال تسقط والدال الأخيرة تصير جيم. نعم. كرمانج، كرمانج، كردمان صارت كرمانج بكل بساطة، هي هكذا. الآن مثلا في الكردية إذا سئلنا كلمة بوشمان في اللغة الكردية بمعنى ندمان، كيف أصبحت هكذا؟ ومن ماذا اشتقت مثلا؟ ما هو الجذر الأصلي لها مثلا؟ ماذا سنجيب مثلا؟ إذا لم ندرس البهلوية والأفستا لا يمكن الإجابة عن هذا السؤال أبدا. أو اشكوهاتي باشمان يعني تشتي باش شو؟ مان معناه كرمانجيا كيف عاقل، عاقل يعني مان هو العقل في الكردية القديمة. مان، مان من الافستائية جاية مان. لاحظ يعني مثلا كلمة human باللغة الإنجليزية اجت منها. أواقد كرمانجي ده بوا هومن، هومن، هومن كرمانجي ده. طب أنا خدها جبرجو هو معناه حسنة يعني قنجة باشا، يعني هو باللغة الكردية القديمة معناها كويس جيد يعني. ونفسها بالبهلوية هو خسرو اللي صارت خسرو. معناه هو الشنق جات هو الحالي خوي والشنق الحالي خوي، الشنق أفاكرنا، الشنق هو البناء. وقت تتبجيه هو الشنق يعني البناء الرائع يعني. نعم. طيب يا كردية، طيب يا كردية يا أكراد، وأنا مصر هنا على كلمة أكراد. لا تقولنا أكراد، أنا مصر هنا أقول. نزعل منك. إذا ما تتبعوا هذا لغتكم وتاريخكم، كيف راح تعرفوا انتم مين انتم، شو هي لغتكم، من وين جاية، شو اصلها؟ يعني بتعرف ترقص على التيك توك وما بعرف شو، ما تعرف تاريخك. طيب okay، استمريتوا 1000 سنة هيك، 1500 سنة هيك، طيب شو حجتكم اليوم؟ لاحظ لاحظ استاذ مشتاق، كلمة مان، مئات الكلمات في الكردية مشتقة من man بمعنى العاقل، اللي اجت منها الكلمة الكردية مانو. مانو يعني الانسان، اللي اجى باللغة الانجليزية man انسان، يعني لانه الانسان يتسم بالعقل. تصور الاكراد من الاف السنين عرفوا ان العقل هو الشيء الاساسي الذي يميز الانسان، فاشتقوا الانسان منه. man باللغة الكردية القديمة معناها العاقل، يعني الانسان. يعني مشان هيك اول ملاك نزل على زردشت شو كان اسمه؟ اول ملاك. ما نعرف شو بو بيجي. اول ملاك استاذ مشتاق نزل على زردشت شو كان اسمه؟ والله انا ما بتذكر. طب احنا عندنا أن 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 انجريمان اللي هو ملاك الشر. بالضبط. طيب وملاك الخير شو كان اسمه؟ والله ناسي بصراحة. احكي لنا اياه. فاهمانو، فاهمانو. باومانو. ياو فاهو او اصله باهو يا بهمانه بهمانه. جبرلوت كرمانجي ده قلكي قيمتي عاقل بريها يا افقوتنا man معناها العقل، وهي نفسها الكلمة اللي أصبحت معناه، اللي هي المعنى، يعني المعنى اللي أصبحت meaning باللغة الإنجليزية. Meaning راست ومعنى بالعربية. جبرقوت زماني كردية بريدة مينوغ هيا وميدوغ هيا جيتوغ هيا. جيتوغ عالمية مادية ومينوغ عالمية معنوية، إيه عاقلة يعني عالمية إيه مجرد بجني ده مينوغ بهلوي ده بجني مينوغ. مينوغ، نعم. او معنى معنايا بكرمانجي كلمة أصيلة حمو زماني دنيا جابرنا، وكتي عربي ده بوا معنى وكتي انجليزي ده بوا meaning. تصور هنجي ولو قيمتي عاقل كرمانجي ده بري هابو جم كردا بري هابو. كردا كردا كردا. اها فيجنهام تينا قلتنا باش بوشمان. بوشمان تشي افستا، عندما تذهب للافستا تجد انها باشيمان، لانه انت لما تندم على شيء عقلك يرجع يعني يندم، العقل يندم يرجع لورا يعني. احنا نقول باشيمان. باشيمان. مشان هيك بالانجليزية كمان يقولوا regret، re هي العودة للوراء، يعني ال re regret بالانجليزية. بالضبط. عرفت شلون؟ يعني هاي باشيمان اللي هي بالافستا هي من كلمتين، باشي و man اللي هي العقل، بعدين صارت بالبهلويه بوش، يعني هي صيغتها قريبه من اللغة الكردية الحديثة، وصلت لان بالعصر الحديث صارت بوشمان. بس لازم نعرف شلون اجت، يعني لازم احنا نعرف نقول شلون صارت بشيمان. يعني. احنا بكردستان الجنوبية نقول بشيمان، يعني نادم. يعني هلا مثلا لحد الان العرب يقولون فلان مسطول مسطول مسطول، طيب هاي مسطول منين اجت؟ هي من مست باللغة الكردية، موجودة بالبهلويه بمعنى سكران يعني. مست. في الكردية لا زالت يعني سكران. بقول لك ما في كلمة نستخدمها ما يرجع الى اصل بهلوي، وقبله طبعا ميدي، لكن الميديه ما عليها مصادر كثيرة، لكن عندنا الافستائي يرجع للافستائي. اقدم لغة، اقدم لغة هندو اوروبية هي الافستائيه.